عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم محطات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 749، وهي عن انتهاك السعودية لفريضة الحج. دي الحلقة الأولى، وفي حلقة تانية إن شاء الله. أول حاجة في الانتهاك أنهم يكفرون بقوله جل وعلا: الحج أشهر معلومات. يعني لو ذهبت إليهم وقلت إن الحج ممكن أن تحج من أول ذو الحجة إلى آخر ربيع، بل حتى يومين قبل ذو الحجة أو يومين بعد شهر ربيع، سيتهمونك بالكفر. ولو قلت لهم أن هذا تسهيل وتيسير من رب العزة جل وعلا، سيتهمونك بالكفر. ولو قلت لهم يعني انظروا ماذا يحدث من تكدس الناس في أسبوع واحد بالملايين، وما يحدث من قتل وضحايا بسبب التزاحم والتكدس في أداء المشاعر في أسبوع واحد، سيتهمونك بالكفر. إذا قلت لهم يعني أن ربنا سبحانه وتعالى من تيسيره وتسهيله أن جعل الحج في خلال 4 أشهر، فمن فرض فيهن الحج في أي وقت من 4 أشهر، يعني وكان في الوقت حين نزلت هذه الآية الكريمة وقبلها كان عدد الذين يحجون عدة آلاف، ويستطيع أي من يريد الحج في خلال 4 أشهر بمنتهى السهولة، بدون زحام، بدون كذا بدون كذا. لو قلت هذا سيتهمونك بالكفر. فأول شيء في ملامح كفر السعودي، يعني انتهاك السعوديين لفريضة الحج، أنهم يكفرون بقوله جل وعلا: الحج أشهر معلومات. وليه؟ لأن هم كوهابيين، هم ناس يعني يتبعون المذهب الوهابية الحنبلية السنية المتشددة. وإذا كانت حاجة سهلة، لا، هم عندهم أهم شيء الحظر والشدة والتزمت إلى آخره. وإن أنت تجيب حاجة جديدة لم يقولها ابن عبد الوهاب، ولم يقولها ابن تيمية، ولم يقولها ابن حنبل، ولم يقولها أئمة السنيين، يبقى أنت جئت ببدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ده على حسب كلامهم يعني. فدي أول حاجة، أنهم يكفرون بقوله جل وعلا: الحج أشهر معلومات. الحاجة الثانية أنهم يفرضون ضرائب ورسوما على الحجاج، مع أنهم ليسوا في حاجة إلى ذلك. يا رب سبحانه وتعالى أنعم عليه بنعمة البترول، وطبعا كفروا بهذه النعمة وحولوها بقى إلى سلاح وإلى تآمرات إلى آخره. يعني بدلوا نعمة الله كفرا وحل قومهم دار البوار، كما جاء في سورة إبراهيم. لكن الشيء العجيب أنهم يأخذون رسوما من الحجاج. لم يفعل هذا الناس الغلابة، مش غلابة، يعني الناس الذين كانوا قائمين على الحج قبل هذا في خلال العصر الأموي والعباسي والمملوكي والعثماني. يعني كان القائل يعني الذي يحكم الحجاز، إذا كان معينا من مصر أو كان معينا من الدولة العباسية أو كذا أو كذا، كانت يؤتى إليه بالصدقات. يعني كان شيء طبيعي جدا، يقول لك صدقات الحرمين، فتؤتى صدقات وتؤتى أموال إلى آخره، بحيث لم يكن محتاجا إلى أن يأخذ ضريبة من الناس. دلوقتي لابد أنت تدفع ضريبة أو تدفع رسوم تكدس في خزائن أسرة آل سعود، ينفقونها فيما حرم الله جل وعلا، مع أنهم ليسوا محتاجين لهذا. يعني لو احنا يعني تخيلنا كده، يعني غمضنا عينينا وعشنا في أحلام اليقظة، وقلنا إن في مفروض تكون في شركة عالمية تقوم على أمر الحج وتقوم بحراسة الأماكن إلى آخره، وبتسهيل وتيسير أمور الحج، فهقول لك هتحتاج أموال. هنا بقى لما دي الشركة دي بتأتيها تبرعات، ليس لها أن تفرض رسوما على الناس. التكلفة يعني القيام على الحج تأتي من تبرعات الناس، لأنه الحج أصلا ده قائم على التبرع. يعني سواء الإنسان بيتبرع بنفسه وبيقوم بالحج، أو يبعث صدقات،
وقلنا ان الاحصار ان انت بتبعت الهدي وانت في مكانك. فالخطيئة الثانية للدولة السعودية في انتهاك الحج أنها تأخذ رسوما من الناس. الخطيئة الثالثة أنها تقصر الحج على المحمديين. طبعا غير طبعا يعني الظروف السياسية زالت من قطر بتعطل الحج بتاع القطريين، زعلانة من إيران فبتعطل أو تشاغب الحجاج كذا. ياما عبد الناصر منعوا الحج عن المصريين، بيستخدموا الحج سلاحا سياسيا. وفي غير ذلك بقى ما حدش يحج مثلا من البوذيين ولا من النصارى ولا من أهل الكتاب ولا من كذا ولا من كذا، لأن عندهم لابد أن أنت إذا حد تاني لابد أن تثبت لهم أنك مؤمن بالتعبير يعني بمصطلحاتهم هم، بثقافتهم هم، تثبت لهم مش لربنا، لأن هم طبعا مالكين البيت والبيت بتاعهم. استغفر الله العظيم. هم فيما يفعلون يعني لم يرتكبوا بدعا من الأفعال الشيطانية التي كانت قبل ذلك، لأن أجدادهم في نجد هم الذين كانوا يقطعون الطريق على الحجاج، والقرامطة اللي هم من نفس المكان هم الذين يعني كانوا يقتلون الحجاج، وهم الذين انتهكوا الكعبة وقتلوا الناس فيها وهم يطوفون. فبالتالي يعني الجماعة السعوديين عملوا نفس الكلام. يعني في الدولة السعودية يقول لنا استولت على البيت الحرام سنة 1805 وقامت بنهب المدينة المنورة ومنع المنورة على حسب كلامهم يعني، ومنعت قوافل الحج من المجيء في سنة 1806. فالدولة العثمانية اضطرت إلى أن تستعين بالوالي محمد علي عشان خاطر يحاربهم، وحاربهم وقعد يحاربهم لغاية لما قضى عليهم في 1818. السبب إيه؟ السبب أن هم منعوا الناس من الحج. ده في الدولة السعودية الأولى. وطبعا الدولة السعودية الثالثة انتهكت يعني كثيرا من هذا، ولنا مؤلفات في ذلك. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم العظة القرآنية، وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.